السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسباب ارتجاع المريء وعلاجه، ولكن نرجو الاشتراك في القناة بالضغط على زر السبسكرايب وتفعيل زر الجرس ولايك إذا أعجبكم الفيديو. ارتجاع المريء، أسبابه وأعراضه وطرق علاجه بالأعشاب نهائيا. ارتجاع المريء مشكلة صحية تواجه الكثيرين. تعرفوا على أسباب وأعراض ارتجاع المريء وطرق علاجه نهائيا وعلاجه بالأعشاب. ارتجاع المريء يعتبر من أكثر الأمراض الشائعة في جميع أنحاء العالم، ويصاب به الكثير من الناس، وتصل نسبة المصابين به في الولايات المتحدة من البالغين إلى 15%. وهناك عدة أنواع لارتجاع المريء، فمنه الخفيف ومنه المعتدل ومنه الارتجاع الحاد، كما أن هناك بعض الأعراض المختلفة المصاحبة له مثل الاضطرابات في البلع أو انخفاض في الوزن أو الإصابة بفقر الدم. لنتعرف فيما يلي على أعراض ارتجاع المريء وأسبابه وطرق علاجه نهائيا وعلاجه بالأعشاب. أعراض ارتجاع المريء: حرقان في المعدة، الإصابة بالربو، السعال المزمن، الإصابة بآلام في الصدر، آلام في الحلق، البلغم، الصعوبة في البلع، التقيؤ والغثيان، الشعور بالدوار. أسباب ارتجاع المريء: زيادة الطعام في المعدة عن الحاجة، الوزن الزائد، كثرة تناول الأطعمة الدهنية والمشروبات الغازية والمنبهات والكحوليات والبهارات الحارة، شرب الشاي والقهوة، تناول بعض الأدوية مثل المسكنات، التدخين، الإصابة ببعض الأمراض مثل قرحة المعدة أو المعاناة من القلق والتوتر. علاج ارتجاع المريء نهائيا: لعلاج ارتجاع المريء يجب عليك تجنب التدخين، وحاول بقدر الإمكان التخلص من الوزن الزائد، مع الحرص على تجنب تناول الأطعمة المشبعة بالدهون، والابتعاد عن تناول الأطعمة المقلية والحمضيات، الابتعاد عن تناول الشوكولاتة والأطعمة الحارة والمنبهات مثل القهوة والشاي، عدم تناول السوائل فيما عدا الماء قبل النوم، مع الحفاظ على النوم والجزء العلوي من جسم المريض مرتفع عن مستوى السرير. إذا كان المريض في المرحلة الثانية من ارتجاع المريء، فمن المهم أخذ بعض العقاقير التي تعمل على توقف إنتاج الحمض في المعدة، وذلك بعد استشارة الطبيب. يعتمد علاج ارتجاع المريء نهائيا على السبب الرئيسي للإصابة بتلك المشكلة، ولهذا فمن المهم إجراء منظار للمعدة عن طريق الطبيب. علاج ارتجاع المريء بالأعشاب: الزنجبيل يساعد على امتصاص الأحماض الموجودة بالمعدة، وبالتالي له دور كبير في التخلص من الغثيان، ويعمل على علاج أعراض ارتجاع المريء، حيث أن الزنجبيل يساعد على إفراز محتويات المعدة وبالتالي التقليل من الضغط على جدار المعدة وعلاج التهيج والتخلص من الشعور بالألم. شاي البابونج يعتبر من أهم المشروبات التي تعمل على علاج اضطرابات الجهاز الهضمي وعلاج ارتجاع المريء. بذور الشمر تعمل على علاج اضطرابات الجهاز الهضمي، فهي تعمل على التقليل من إفراز الأحماض بالمعدة، وتعمل على علاج الشعور بالحرقة والتخلص من الغازات والانتفاخات وتسكين الآلام. ويمكن تناول نصف ملعقة صغيرة من بذور الشمر أو نقعها بالماء الساخن وتناول هذا المشروب. شكرا ودمتم بصحة وعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.